الناس دي احنا المفروض الناس دي يعرفونا هم بيفكروا في ايه، يعني المفروض الناس دي تعرفنا هم بيفكروا في ايه عشان احنا نهدى. لكن الناس دي بتفكر في قصه تانية، قالوا هيكله اجور الناس كلها سكتت، وبعد كده قالوا ايه، قالوا هيكله الاجور اللي اتقدمت الناس دي مش الشركه مش موافقه بيها. طب يا عم انتوا ما مفتوش بهيكله الاجور عشان خاطر ايه؟ عشان خاطر الناس هتلعب في مرتباتهم، هم كل اللي قربت من مرتباتهم ده كده حد خاطر، لكن تحت الحد ده ممكن ندوس عليه بالجزمه، يعني اللي هو احنا عايزين نوصل الكلام ده للناس اللي فوق، عايزين نوصل لهم احنا لغايه دلوقتي بنتكلم بسلم، احنا سلميه سلميه يعني. هم الناس مش هيتحركوا غير لما نقفل طريق وناس تعور بعضيها وناس تقتل بعضيها ونقطع تليفونات، وبعد كده نرجع نقول ايه؟ للناس دي بلطجيه، الناس دي ما خدتش حقوقها، احنا عايزين ناخد حقوقنا بالراحه عشان ملوش علينا بلطجيه. صح.